في واحدة من أخطر وأغرب التسريبات المرتبطة بملف جيفري أبستين، تعود القضية إلى الواجهة من جديد، لكن هذه المرة بأسماء عربية ثقيلة ووثائق ورسائل تطرح تساؤلات صادمة حول طبيعة العلاقات وحدود النفوذ، وكيف تحولت شبكة أبستين من مجرد قضية جنسية إلى شبكة معقدة للسيطرة والابتزاز العابر للحدود. ما ستسمعه الآن ليس تحليلاً ولا رأياً، بل سرد لما ورد في وثائق ورسائل وصور تم الكشف عنها رسمياً. من عزيزة الأحمدي إلى جيفري أبستين، رسالة تبدأ بجملة صادمة. بالمناسبة، هذه القطعة السوداء تم لمسها من قبل ما لا يقل عن 10 ملايين مسلم من مختلف المذاهب السنية والشيعية وغيرهم، حيث يطوفون حول الكعبة 7 مرات، ويحاول كل شخص قدر استطاعته لمسها، وهم يحملون دعواتهم وأمنياتهم ودموعهم وآمالهم على هذه القطعة، على أمل أن تستجاب دعواتهم. ما تراه أمامك يا صديقي هو جزء من رسالة مرسلة إلى جيفري أبستين. الرسالة تقول فيها مستشارة عربية إنها أهدته قطعة من كسوة الكعبة المشرفة. لكن الكارثة الحقيقية لا تقف عند هذا الحد. الصدمة الأكبر تظهر عندما ترى صورة يقف فيها رجل أعمال عربي من الصف الأول، سلطان أحمد بن سليم، داخل مطبخ، وإلى جواره جيفري أبستين في لقطة تعكس حجم الألفة والود بينهما، بما يوحي أن العلاقة بين الطرفين كانت أعمق بكثير من مجرد عمل أو تعامل تجاري. والحقيقة اللي جاي أتقل. الأسماء العربية التي ستسمعها في هذا التقرير من العيار الثقيل جداً، فلو عايز تعرف مين هم العرب الذين وردت أسماءهم في أكبر ملف تجار جنسي عرفه العالم، المعروف باسم قضية أبستين أو جزيرة المتعة، يبقى لازم تتابع للنهاية. أيها المواطنون، في هذه الظروف قامت وزارة العدل الأمريكية بأكبر عملية إفراج عن ملفات متعلقة بجيفري أبستين، حيث تم الكشف عن أكثر من 3 ملايين صفحة مليئة بالمعلومات حول شبكة أبستين والمراسلات التي كانت تتم بينه وبين أسماء كبرى من مختلف أنحاء العالم. القصة بدأت رسمياً عام 2008 عندما أدانت محكمة في ولاية فلوريدا جيفري أبستين بتهمة استدراج قاصر لممارسة الدعارة. حينها دخل السجن لمدة 13 شهراً فقط. مرت السنوات ولم يغلق الملف. بعد أكثر من 10 سنوات عاد اسم إبستين من جديد، لكن هذه المرة بتهم فيدرالية أخطر تتعلق بالاتجار الجنسي بالقاصرين. التحقيقات كشفت أنه اعتدى على عشرات الفتيات القاصرات خلال الفترة من 2002 إلى 2005 داخل منازله في نيويورك وبالم بيتش. وفي عام 2019 ألقي القبض عليه أخيراً، وتم احتجازه في مركز الإصلاحيات الفيدرالي في نيويورك في انتظار محاكمته. لكن في 10 أغسطس 2019 عثر عليه ميتاً داخل زنزانته. الخبر نزل كالصاعقة. وفي قلب البحر الكاريبي على جزيرة صغيرة وهادئة اشتهرت باسم جزيرة أبستين، كانت تحدث أشياء لا يتخيلها عقل. جزيرة وصفت بأنها جزيرة للمتعة ارتكبت عليها أبشع الجرائم. أول اسم بارز في الملفات الجديدة كان سلطان أحمد بن سليم، رئيس مجموعة موانئ دبي العالمية DP World. الوثائق أوضحت أنه كان صديقاً مقرباً جداً من إبستين، وتسربت صور تجمعهما داخل المطبخ في أجواء وديعة تؤكد أن العلاقة بينهما كانت أكبر من مجرد علاقة عمل. كما كشف عن رسالة تعود لعام 2011 من سلطان أحمد بن سليم المقرب من الشيخ محمد بن زايد موجهة إلى إبستين، يعرض عليه فيها توفير أحذية مدمج بها نظام تحديد المواقع GPS لتتبع الأطفال والعملاء. ورد إبستين على الرسالة قائلاً: فكرة رائعة.
وفي رسالة أخرى عام 2010 أرسل سلطان بن سليم لإبستين مجموعة مرفقات مصورة لما وصف بالعملية الإسرائيلية في دبي دون توضيح طبيعة العملية، لكن مصادر رجحت أنها عملية اغتيال القيادي في حركة حماس محمود المبحوح. وقبل استكمال باقي الأسماء، لازم نوضح أن سلطان أحمد بن سليم ليس شخصية عادية، هو رجل أعمال إماراتي من الصف الأول، أحد مهندسي دبي الحديثة، رئيس مجلس الإدارة والرئيس التنفيذي لمجموعة موانئ دبي العالمية، ورئيس مؤسسة الموانئ والجمارك والمنطقة الحرة. ببساطة، معظم العمليات التجارية واللوجستية الكبرى في دبي تمر من تحت يده. مسيرته المهنية تمتد لأكثر من 40 عاماً، وقاد مشاريع توسع ضخمة في البنية التحتية من الموانئ للمناطق الحرة وصولاً إلى القطاع السياحي. ومن أبرز إنجازاته صفقة شراء مجموعة P&O عام 2006 بقيمة 6.8 مليار دولار، التي جعلت DP World واحدة من أكبر مشغلي الموانئ في العالم. الصدمة التالية: ظهور اسم ولي العهد السعودي محمد بن سلمان. اسمه ورد في رسالة بريد إلكتروني بتاريخ 1 نوفمبر 2016 مرسلة من ليزلي غراف إلى جيفري إبستين، وموضوعها: عزيزة، نجاة، القنصلية السعودية. نص الرسالة يقترح على إبستين التوجه إلى القنصلية السعودية ومعه جواز سفره، وطلب التحدث مع الجهة المختصة بخصوص التأشيرة، مع إبلاغهم أن لديه دعوة من صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان ومعالي رافع الصباغ. الرسالة توضح وجود تواصل مباشر عبر القنصلية، وهو ما ورد في وثائق رسمية. ولم تكن هذه هي المرة الأولى التي يظهر فيها اسم محمد بن سلمان في سياق القضية. صحيفة نيويورك تايمز فجرت موجة غضب عندما كشفت عن وجود صورة لولي العهد السعودي داخل قصر إبستين في نيويورك معلقة على الحائط، وسط عالم مظلم لرجل مدان رسمياً بالاعتداء الجنسي على الأطفال. المقالة أخذت القراء في جولة داخل القصر المكون من 7 طوابق في قلب منهاتن، والذي لم يكن مجرد قصر فاخر بل مسرحاً مرعباً. كاميرات مراقبة فوق الأسرة، غرف غامضة، حيوانات محنطة، وأعمال فنية مثيرة للجدل، وكأن المكان مقتطر من فيلم رعب. ظهور صورة ولي العهد وسط هذا المشهد كان كافياً لإشعال مواقع التواصل، خاصة مع انتشار صورة أخرى لمحمد بن سلمان بجوار جورج نادر المدان في قضايا تحرش جنسي بالأطفال. لكن محمد بن سلمان لم يكن الاسم الكبير الوحيد. الحيطان نفسها كانت تحمل صور دونالد ترامب، بيل كلينتون، البابا يوحنا بوليس الثاني، مايك جاجر، إيلون ماسك، فيديل كاسترو، سلطان أحمد بن سليم، والشيخ حمد بن جاسم بن جبر آل ثاني رئيس الوزراء القطري السابق.